10 رجال لن تصدق أنهم موجودين فعلا وحقيقيين. يو زين هان ليس قردا، بل هو من بني البشر، وهو صيني يعاني من حالة نادرة تعمل على تغطية 96% من جسمه بالشعر الكثيف، مما تسبب له بالكثير من المشاكل والحرج في حياته، وهو الآن يحاول إزالته بالكامل ليواصل تحقيق حلمه بأن يصبح موسيقارا. توم ستيني فور يعاني من حالة نادرة جدا أيضا، حيث يوجد 8 حالات في العالم فقط يعانون من نفس ما يعاني منه، وهو صفر دهون في جسمه. سلطان كوزن وهو مزارع من تركيا، يحمل الرقم القياسي العالمي لأطول رجل على هذا الكوكب، حيث بلغ طوله 8 أقدام و3 إنشات. شاندرا بهدور دانجي وهو أقصر رجل على هذا الكوكب، حيث بلغ طوله 54.6 سنتيمترات فقط. فرانسيسكو دومينغو جواكيم وهو رجل غريب جدا، حيث لديه أوسع فم في العالم حسب تصنيف جينيس العالمي. رودريغيز كارلوس سحقت مقدمة رأسه بفعل حادث سير تعرض له، مما اضطر الأطباء لاقتصاص الجزء العلوي من مقدمة رأسه، ولا زال على قيد الحياة. ميشيل لوتيتو يستطيع منذ كان صبيا يبلغ من العمر 16 عاما أكل العديد من المواد غير الصالحة للأكل، مثل المعادن والزجاج والمطاط وغيرها الكثير، وقد توفي عن عمر يناهز 56 سنة. غاري تيرنر يعاني من حالة متطرفة من متلازمة إيلر دارلوس، وهو اضطراب وراثي نادر يسبب ضعف جلده، حيث يمكنه مط جلده بطريقة لا تصدق. سجاد غريبي يتمتع بضخامة لا تصدق تمكنه ليكون من أضخم الأشخاص على وجه الأرض. عامو حاجي وهو رجل حقيقي لم يستحم لمدة 60 عاما، وهو يعيش في قرية صغيرة في إيران، ويستخدم حفرة صغيرة للنوم تم بناؤها من قبل أولئك الذين شعروا بالأسف نحوه، حتى يتمكن من الاختباء من تحولات الطقس.